أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام، معكم اليوم فيديو جديد من مدينة جدة، سوق الصواريخ. الفيديو كيتضمن معرض للأثاث والديكورات والمجالس وطاولة المجالس، طاولة الطعام، غرف نوم، يعني شي حاجة اللي داخلة ترند وشي حاجة اللي top modèle. كنتمنى الفيديو يعجبكم وخليكم مع الفيديو ونشوفوا الجديد ان شاء الله. بالنسبة لهنايا غادي يبانوا معنا طاولات المجالس، طاولات اللي كنقولوا les séjours حنايا séjour. بالنسبة هذه طاولة زوينة كتحتوي على الطاولة الكبيرة وجوج les cendriers، يمكن لك كتكوني مقرباهم ملي كيجي الضيف كتخدمي الضيف بهم. هادو بالنسبة هادو حتى هما ترند خارجين زوينين classe بزاف، كيجيو الطاولة ديالهم وربعه les cendriers. هذا اللون البني، هذا اللون الاسود، هادو بقاعدة الزجاج عجبوني هادو زوينين باللون الاصفر. بالنسبة داك الطابلو اللي بان معنا فيهم الريشات زوينين مخدومين بالزجاج الرقيق بالالوان، كيحمق كيجي كيبري بزاف، كيعطي واحد اللوينات زوينين كيتماوجوا. وهنايا شوفوا الطاولات كي دايرين كيحمقوا مع الديكورات اللي كاينين زوينين زوينين. هادو les tableaux كنزينوا بهم les séjours ديالنا زوينين ما شاء الله. بالنسبة لهذه راه باينة السلعة ديال تركيا ما شاء الله. انا غنتقل معكم اخوتي الغرف النوم، غرف النوم اللي هي حديثه جديدة ما شاء الله زوينة، les modèles simples وفي نفس الوقت الجودة ديالها رائعة. بالنسبة للماريو هذا داخل فيه الزاج الاسود زوين بصراحة، كيعطي واحد ال look زوين. وبالنسبة le lit كيطمن قماش ديال مبرر مزيانه. هذا هو بالنسبة لهاد الغرفة النوم. هذا محل ما شاء الله كبير، فيه ثلاثة الاجنحة، جناح ديال لغرف النوم ومباشرة يعني مفتوح. هادو les salles à manger كيبينوهم لنا مع الدواليب اللي كنقدروا نرافقوا نحطوا فيهم الاواني ديال الضيافة ما شاء الله. شوفوا كي دايرة شحال كبيرة، شوفوا هذا حتى هو كيمشي معاها باش يحط بنادم داكشي ديال الضيافة كيكون خارج على المطبخ باش ما كيتخلطناش مع الاواني تمايا في الطبخ وداكشي، كيبقى بوحديتو محافظ في الدولاب ديالو. بالنسبة لهذا غرفة النوم حتى هي زوينة. بالنسبة les salles à manger حمقوني بصراحة، شي حاجة اللي هي classe بصراحة زوينة، خاص هي فين الدار يعني خاص المساحة ديال الدار تكون كبيرة ما شاء الله، لان هنا غيبانوا معنا طاولة طعام كبيرة في الحجم ما شاء الله. يعني كتجي هنايا الصاله بوحديتها خاصة، غرفة بوحديتها كتسمى غرفة الطعام، كتضمن كما قلت لكم هذاك الدولاب، وكتضمن هذا يعني هذا اللي هنايا كيجي صغير حتى هو كيمشي حتى هو معاها. هانتوما نفس الديكور. ويقدر البنادم واحد ياخذ واحد، يعني الا اكتفى بواحد. شوفوا هاد الدولاب الركني كيجي زوين، كيجي غزال حتى هو. هادو باقي salle à manger، les salles à manger ما شاء الله. هذا قلت لكم غادي هاد المحل على ثلاثة الاجنحة، جناح للصوالين، جناح طاولة الطعام، وجناح لغرفة النوم. يعني كتنقلي من هنا لهنا وكتشوفي كل شيء مرة واحدة. يعني الالوان لاحظوا معايا الالوان اللي خارجه top دابا، الالوان هاد ال gris، هذاك البيج اللي حتى هو كنقولوا مخلوط بال gris، زوينين هاد الالوان. كتلاحظوا انهم الوان غاديين في نفس اللون، يعني هي الموجات ديال اللون، درجه اللون هما اللي كيتبدلوا. وهنايا اكبر طاولة طعام، هذه كبيرة هذه بزاف. وبالنسبة ان شاء الله مازال غادي ندخلكم لواحد المحل غادي تشوفوا معايا. انا نركز بزاف على les fauteuils والطريقة باش حاطينهم وباش دايرين les tapis معاهم. هادو بالنسبة les fauteuils نتاع المساج الاسترخاء، كيجيو زوينين كيتحطوا في غرف النوم. ايوا هنايا غادي ان شاء الله غندوزو المحل تاني حتى هو غيكون top زوين غيعجبكم اكيد. وشوفوا هاد الدولاب اللي كيجي في الركن فن. ما لاحظتوش الالوان؟ الالوان راه تقريبا كلها غدا نفس الالوان ديال les salles à manger، غرف النوم، حتى اللون ديال الحائط كيكون في هاد اللون كيجي راقي بصراحة. عجبني بزاف. ونزيدو ان شاء الله غادي نمشيو لمحل تاني نكتشفوا فيه حتى هو. بالنسبة لهنايا ما بغيتش نركز على les salles à manger، ولكن يجتهدوا شوية مختلفين على الاخرين صغيورين. بغيت نوريكم الموديلات ديالهم. هذه عجبتني بزاف، هذه عجبتني بزاف بصراحة، ويعني حتى القياس ديالها زوين. هادو les ronds، هادو les salles à manger دايرين. وهنايا les fauteuils كما قلت لكم، نحاولوا نشوفوا دابا الموديلات ديال les fauteuils ونناسقوا الالوان، نشوفوا كيفاش كيناسقوا الالوان، les tapis، الطاولات، les séjours هكايا كيفاش كيحطوهم. بالنسبة هذا عجبني حتى هو، الالوان اللي فيه زوينة راقية، داخل داك ال orange زوين. هذا le vert مع الباج، هذا ال gris مع الباج، هادو الوان كلها كتماشى مع بعضياتها. شوفوا التفاصيل نتاع الخدمة ديال les fauteuils رائعة ومتقونه البنات، متقونه واحد الدرجة ما نقول لكمش كي دايرة، يعني واعرة في الخدمة ديالها. وشوفوا الخشب اللي دايرين، الخشب من النوع الممتاز بصراحة. هذه بالنسبة للطاوله، يعني قلنا مولاها بانها يعني عمل يد، خشبه ماشي يعني عود، ومخلين داك الاثار ديال الحفر ديالها ومعمرينهم بداك الحجيرات، وزي زوينة بصراحة. داك ال doré اللي داخل في ال fauteuil كيزيدوا واحد الفخامة بصراحة. شوفوا هذا بالنسبة لعشاق اللون الوردي، مدخلين معاه الاسود جاي حتى هو فنيون. وغادي نوريكم هنايا صالون حتى هو باقي. هذا داخل في الزيتي حتى هو. وهنايا يمكن راه غادي نقربوا على نهاية الفيديو مشاهدينا. نخليكم مع اخر لمسات. هي واحد الغرفة النوم، قلت خليني حتى هي نزيد نصورها لهم، زوينة حتى هي عجبتني. الماريو ديالها في المتناول، يعني القياس ديالو بالنسبة للغرف متوسطه الحجم. ومن هنايا كنقول لكم مشاهدينا وصلنا لنهاية الفيديو، الى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله مع قناة شهيوات مطبخ فوفا. مع السلامة.